खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। के साथ वो बुजुर्गानी दीन को मैं दावत सुखन देने जाता हूँ कि जिनका नाम नामे नामी इसमें गिरामी जनाब कारी वहीदुज़्ज़मा साहब कि वो आए कुरान पाक की तिलावत हम तमाम सामीन के सामने फरमाए। कारी वहीदुज़्ज़मा साहब। الملك القدوس العزيز الحكيم الله أكبر. هو الذي بعث بالأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سبحان الله. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. الله أكبر. والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس. سبحان الله. من دون
تمنوا الموت إن كنتم صادقين الله أكبر ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله